السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمين فيسبوك الحر، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وأمين ولدي، الله يجعل سيدي ربي يسر لك الأمور ديالك. وأميرة راك عزيز علينا أميرة، حنا دابا كنشوفوا الفيديوهات ديالك وكنشروهم، كنعاود نشروهم. الله يجعل سيدي ربي يجيب لك الخير والتيسير. ما شاء الله ما شاء الله. والله يكمل عليك يا ولدي، الله يكمل عليك، الله يكمل عليك. سمعتي اش قال؟ قالك راه حنا اللي تنتبدلو، اما كلشي داكشي باقي هو هو. يعني الثمن ديال ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. قال لي ما شحال، قال لي ما عرفت شحال من كيلو. دابا كل حولي قال لهم ما يفوتش 45 كيلو، ما يفوتهاش. كل حولي فيه 45 كيلو، يعني باغي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. تبارك الله والصلاة على النبي، تبارك الله تبارك الله. شوف الشباب ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله على الشباب، تبارك الله تبارك الله تبارك الله. قال لي 45 35 الغولد، قال لي ما عندنا ما نديرو به. شتي ما شاء الله ما شاء الله. 45 كيلو قال لي ما تفوتهاش. قال لي حيد، قال لي هذوك الكبار ما عندنا، قال لي ما نديرو بيهم. قال لي حيد هذاك راه كبير، فهمتي. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. قال لك اللي بغى يشوف. 2500 درهم. كاين مساكن اللي عند الناس اللي عندهم الكرا و غادي يدير باغي يخلص دابا الناس الكرا والضحية كانوا فقراء في. كان هو بغى يخلص لهم على الكرا، ولكن يتفكر بأن النبي عليه الصلاة والسلام كيشري الضحية وكيصدقها، كان حسن افضل حاجة هو يصدق الضحية اللي ما فحالوش وهذا واللي ما عندوش واللي بغى يفرح ولاد الناس. هذه هي الطريقة باش تفرحهم، باش تتقرب عند الله وكدير حتى واحد الحاجة اللي يديرها نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. 13 الفرصافة و26 قرون، 13 قرون هي 26 total.